السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير مرتاحين. راح نلعب انا وياكم اخوي محمد game بيس. شباب، هال game بيس تحدي أو تحدي. اتذكر ذيك المرة ضد اخوي، هالمرة راح افوز عليه ان شاء الله. خلونا like واشتراك واستمتعوا ويانا. طبعا شباب، هاي رقم 1 تشكيلتي، هاي رقم 1 تشكيلتي، تحفظوها زين. وهاي رقم 2 تشكيلة اخوي، فقيمونا بالتعليقات يا هالمحلي. طيب شباب، طبعا راح تقول لاخوي، واحد يسوي يقول تشكيلتك هاي. طبعا شباب، بدأت اللعبة طبعا بيدي، ان شاء الله ان شاء الله فايز عليه. اليوم وش المسي؟ روح انطلق رامين، wow، جمال الله، اول اهداف المباراة. لهذا الهدف شباب خلوا like واشتراك لعيون لامين يامال. كل 3 ثواني الاولى. شو يقول؟ اليومك خفيفة شتتي. 1-1 دفاع، هاي شوطة عاضية، هي عاضية هاي، وما يشوت كلها يعرف شو عملها لو ما لاحها. يلا بعد واحد، هاي توقعت كلها يطبون انتهاريات. يلا لامين صاحب الهدف الاول، هذا البطل. تعال جيبي، وانت وين رجعت؟ فين الخاطر ابوك؟ شباب ان شاء الله فايزين، ويجوا هاي خطوة ان شاء الله، ان شاء الله فايزين، يعني بنتيجة معقولة 2-1. ان شاء الله. يعني بس كون الحظ يوفقنا ما يخلي يروح يمنا يسبق، بس انا خايف من ميسي. انت ميسي منزل ولا ابو شيش؟ انا خايف من ميسي من الشوط الثاني، هو كل ما بلعب ضدي افوز عليه، عسى ما افوز عليه، عسى ما بالشوط الاول ينزل ميسي بالشوط الثاني، طلب النتيجة او من فاز علي. اليوم كنت فيه كوندي يا ابوك الحارسي بعد بده كله يا ابوك. الشوط يبغى تجي يا بطل، بطل. شباب خلونا like واشتراك، وان شاء الله يعني نطلع فايزين ان شاء الله. خط انا بس بعد يبغى ضغط قوي. طبعا هو شباب تشكيلته اقوى من تشكيلتي، يعني رايحين نحتاج منتهين. هو يكمل خط علي، روح فيه. شباب ان شاء الله فايز اليوم، كلها بدينا. كلا بطل، اوه مليك. تعال ابو جونيور، ابو جونيور الخاطر جونيور، وين ذبيتي؟ ميسي ميسي انت، ميسي انت فيه. ايوه انقطعت على يومك. مو كله، مو كله، بعد لك بعد لك بعد لك. روح روح كريستيانو، اليومك فان دايك. شباب راح ينتهي الشوط الاول والامور كلها بديانية. شباب نحب نشكركم على 600 ونص، وان شاء الله للالف، ما باقي لنا شيء على الالف، بس 300 ونص بعد على الالف. قدمني وجونيور، انا خاف اذا الدفاع ظل وصل للنص وقام يضغط، ما صار الدفاع بالنص. تعال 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 تعال. اي واحد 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 واحد، يلعب اليوم. يلا فين ياتي؟ اي بطل، انا كامل الحل. يلا امين الحل، امين امين، بدعتمك بعد واحد، يعني والله ينزل يضغط، هاي معقولة. ما باقي شي بس دقيقة. عشان الشوط الثاني، الشوط الاول نرجع. شباب بدل هو، انا كل شي ما بدلت. على فكرة على نفس التشكيلة، ودخل لامين يامال وتياجو، اسمه هذولي دخلهم. وشافاته يلعن يومك. تعال عليكي هاي وانا كلامين. لامين يامال شوي يخوف. طبعا شباب، الامور كلها بدي، يعني انا عرفت التشكيلة، ما بدلت، قلت خاف ابدل، خاف يصير عندك غلطات وهاي، لان شباب انا وسطي عايفهم هجوم ودفاع. شوف هتسوي هذه، يعني اذا شايته والله يمكن 50% جول. تعال اضغط علي، تعال وتياغو. عرضية ما طول عرضية بعيدة راحت. اي شوف عارف المدافع وين يطكي. خلت الطابة تبطى شوية. عرضية وتياغو غزي ما يروح. اضغط علي. اصدقون الطوبة توصل للامين يا محمد، هاي شلون ما نضغط؟ ينعل يومك. كوكو شوت يا بدر بعد شوطين. شباب، خلونا لايك واشتراك على تسالي هذا على الامين. خلونا لايك واشتراك، نفس ما قلنا لكم ما باقي لنا شيء على الف. هاي العرضية، شوف شوف العرضية، ما ودي اجيب التعادل، لان اذا تعادل قبل جزاءات انا مخليها، والجزاءات هو يفوز علي. وشوتين على يومك، اكلم على يومك. الحارس ما طلع طقها. اوه اي عبالسوني، ايوه العبالسوني الفاصل يا محمد. ليش؟ انا ابغى تسلل، ابغى تسلل قبل احس وقفت. شو ما وقفت، تبى طلع لاعب بلعب دقائق. زين بس والله زين، هاي الفرصة ما طولت على يومي. يا مطي ما فيه روح قدم علي خطر. اضغط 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 بتاع اضغط. هاي تبع تكلم اتكلم علي. وصلت اليمين. بابا احنا حدنا كلنا نامين، ما نخليه يوصل الكاميرا، بس اذا لامين ما وصلت الكاميرا. هاي قدم علي كونتي. يلا يلا لامين، لامين اللي خذ على فرصة واحدة قبل بيه. راح اطق بلامين وتطلع هذه بيها هاي المضغوطة. انه زين. ما حد من اللاعبين اضغط علي. روح اطلع اطلع. اي طلع وجهه. شباب، 8 دقائق، ما باقي شيء على يومي. تبغى ارجع عليه؟ اي على يومك، ما باقي شيء، ما باقي شيء. ليش تروح؟ ما تروح ما تروح ما تروح ما تروح ما تروح. بس غاد ما ظل عندي لاعب مكان كونتي. ما تروح ما تروح ما تروح. كلا كلا بطال. بعد ميسي بطال. هذا باص شوت ميسي يا مليك. إيه قطعت شوت على يومك على التأخير. يلا فايز فايز فايز. There will be 1 minute added time. ها على يومك اخر دقيقة. لا يا الله، اكسبه اكسبه ولك، يلعن يومك. بطل بطل، انتهت والعبوة انتهت. شباب الحديد اكثر الامور لعنا عبال بيتح الفيديو، فلا تنسونا باللايك والاشتراك، وان شاء الله استمتعتوا ويانا بالفيديو. باي.